سبيسيال الجاليه الجزائريه في العالم بصفه عامه وفي فرنسا بصفه خاصه، باش نديروا وقفه نهار السبت ان شاء الله بطريقه سلميه حضاريه. نستناو الف تحيه العالم، بارطاجيو لنا سورتو الجاليه باسكو كاين جماعه ما عندهم حتى تدخل هنا وراهم يجيو برك باش يقرعجوا كيما نقولوا هنا لا كيوريوزيتي. نستناو الف تحيه العالم. جات الف تحيه العالم. لهنا تحيه العالم الجزائري والفلسطيني أولى القبلتين بين الحرمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وغزة. غزة فلسطين عاصمة فلسطين. بون جماعة قلت لكم نهار السبت إن شاء الله نجو نوقفوا بطريقة سلمية، نهضر بالجزائرية ومن بعد نهضر بالفرنسية ولا كوبلتين. نهار السبت إن شاء الله لو 5 جوان 2021 وقفة سلمية قدام القنصليات على 10 تاع الصباح، يعني نجي على 10 بإذن الله. دونك دوفون تو لي كونسولا قدام كل القنصليات اللي في العالم بصفة عامة والقنصلية الجزائرية بصفة خاصة. فهمتوا علاش؟ على زوج حوايج. وكي نجيو نوقفوا باش نتفاهموا قبل ما نذكروا المطالب تاعنا، كي نجيو نوقفوا ما كان لا سب لا تطياح لا شطيح لا رديح لا غنى لا اعلام. واحد يجي يقول لي جايب لي مانيش عارف انا كل واحد واش جايب، الاعلام تاع الجزائر برك وبس. فهمتوا؟ وجينا على زوج حوايج تري امبورطون بور لو مومون. الحاجه الاولى هي وشنو؟ الحاجه الاولى هي اننا الطائرات، باسكو الحدود سي بيان تحلوا الحدود ماشي مشكل، بصح كي يحلوا الحدود وما كاش لي زاجونس كي اللي ما درنا والو. شغل عندك طوموبيل يعطيك واحد مفاتيح تاع طوموبيل وما فيهاش ليسونس وروح انت ديماريها. فهمتوا؟ دونك سورتو لي زاجونس ان بو بارتو. على بالنا بلي كاين تاع مارسيل وتاع باري ما يكفيوش، وكاين الناس الله ربي يهديها ويهدينا معاها ما عرفتش علاه راحوا. فهمت؟ نورمالمون غير لي جون كي سون فريمون. مالك نطلبوا زوج حوايج لي زاجونس وزيدونا بار انترنت. اللي قادر يشري بي بار انترنت نورمالمون 70% الناس تستعمل الانترنت. هذه قلت لكم 30% خلوها للناس لي كا دورجونس كيما لو دي سي، كيما الناس الكبار، كيما لي زيتيديون اللي راهم مرميين هنا راني نقولها ونعاودها. فهمتوا؟ دونك ان شاء الله نهار السبت وماذا بكم نتوما ملي راه خدام ولا غير ما كاين لا بور اون فوا. راكم شفتوا السبت اللي فات وقفنا غير شويه، انا حققنا حوايج بزاف. الناس كانت راح تخلص ديجا غالي، نقصونا 20% معليش. الناس اللي كانت ما عندهاش كيما واحد روتريتي مش لاحقين، واحد ارسا، واحد شومور، واحد ايتيديون، وقال لك ميم المدخول ذو المدخول محدود. انا كي تقول لي المدخول محدود سما تحت 800 اورو. هنا كيقول لك ديكلاراسيون دي زامبو تعود فوق لو سميك عندك الدروا ديكلاري، تحت السميك ما عندكش الدروا توي نون امبوزابل، سما ما تخلصش لي زامبو. دونك على حساب هنا في اوروبا وخاصه في فرنسا، نهضر خاصه في فرنسا الجاليه الكبيره هنا، مع كل احتراماتي لكل جاليه في العالم سواء في اسيا ولا افريقيا ولا في امريكا ولا في كندا ولا في اوروبا خارج فرنسا. مانيش ندير لا ديفيرونس. ولا بروف كي وقفنا المره اللي فاتت راهم جايبين لكم طياره واحده من الالمان بار سيمان فرانكفورت الجي، وواحده من الطليان روما الجي. فوالا فهمتوا؟ كي نقول لكم حنايا الناس اللي ما عندهمش مساكن الله غالب. دونك كثر خير رجال الخفاء الواقفون، الرجال اللي راهم يضربوا على كلمه الحق، باسكو حنا نجيو غير على كلمه الحق. دونك ليتيديون ما يخلصش، روتريتي ما يخلصش، الارسا ما يخلص، الشومور ما يخلصش، ونورمالمون لانفاليد ما يخلصش. فهمتوا؟ هذو الناس ما تخلصش. واش ما تخلصش؟ ماشي البيئه ما تخلصش، الباك تاع الايواء سما تاع البي سي ار تاع الماكله تاع الاوتيل والبي سي ار. كي نقول اوتيل فيه ليبرجمون، فيه يعني الايواء ترقد تاكل قهوتك الصباح، الغذاء تاعك والعشاء. فهمتوا؟ هذه اللي حبيت نقولها لكم. سلام وليدي صافا tu vas bien الحمد لله. تو tout l'ensemble bien. Ouais, il y a l'équipe nationale qui joue aujourd'hui. Inch'Allah, un match amical pour le classement de la FIFA. Allah يسلمك وليدي. Voilà. Vas-y, parce que je suis en live. C'est pas grave, c'est pas grave. C'est pas grave. 100% des aides. Merci. Merci وليدي. تشوف تحت الورقة. ان شاء الله يكون الميساج وصل.
سورتو تو لي كونسولا اسمعوا ماشي ستراسبورغ ما كاش باسكو المره اللي فاتت واش خرجوا بعض القنصليات. كاين الناس ما كانتش مامنه، كاين الناس تخاف. هذه تاع كلمه الناس تخاف دوك نفهمهم. كاين الناس تخاف تتصور يا سيدي، احنا نحترموك تجي في جهه ما يصوروكش. كاين الناس تخاف تهدر، يا خويا ما تهدرش انت اوقف برك. كاين الناس تخاف كي انا بالما صوفيا نهدر يقول لك هذه محروقه. مانيش محروقه وعندي الدروه ندخل لبلادي وراسي مرفوع. وهاي لا بروف، اللي يكون محروق ما يدخلش كاع الكونسولا، واللي يكون محروق ما يعطوه حتى ورقه. السلام عليكم. هاي الجنسيه تاعي. كاش قلت الجنسيه؟ هاي الجنسيه الجزائريه. هاي الجنسيه تاعي. هاي الجزائريه. استنى نحطها لكم فوق البيرو، تشوفوا فوق البيرو فوق الطوموبيل. هاي الجنسيه تاعي. اللي يقول لك واحد هاي محروقه انت ما تدخليش، هاي مخدومه اليوم لو 3 6 2021. راكم تشوفوا فيها. وهاي بطاقه التعريف تاعي. هاي من لما صوفيا. فهمتوا؟ دونك ما كاين لا واحد يقول لك اسمع ما توقفش معاه، ما تروحش تسمع صوفيا باسكو من بعد تتحرك. راني مانيش محروقه، واللي محروق ما يدخلش القنصليه. فهمتوا؟ وجوه الخير. هذا التوسويس نحيوه. فوالا هذه مفروغ منها. ان شاء الله برك نكون جاوبت، باسكو الناس يقولوا وي تا با دغوا تغونتري تو. راني قلت لكم بلي جي دغوا تغونتري، جي اوكان سوسي الحمد لله. كون نحب ندخل. فهمتوا؟ دونك كيما قلنا حنا خاصة ليون، حنا الحمد لله لو سول كونسول اللي هبط هو تاع مسيو عبد العزيز معيوف. ابيل تو لي كونسول نداء كل القناصلة احبطوا. شوفوا الجالية الجزائرية في كل قنصليات في العالم بصفة عامة، ولا فرنسا بصفة خاصة، خاصة فرنسا. رانا واحد 6 ملايين ولا 7 ملايين، واحد يقول كل واحد يجي قدام القنصلية تاعو فهمكم كيفاش ديروا. نهضر الناس اللي ما فهمتش. حنا تاع ليون ديجا درناها وراح نديروها ان شاء الله نهار السبت. توقف قدام القنصليه تاعك، قال يحبط القنصل بطريقه محترمه، نظموا رواحكم كسوا في غرونول في تولوز في مارسي. مش كيما ديك خطره. هذيك خطره الناس كانت الله غالب كانت زعفانه. ما واحد ما يقدر يبي با سميتر لا بلاص دو كي كسوا. دونك لا بروميير فوا الناس كانت عندها لاراج، يعني مفهومه. هذا المره الحمد لله، هذه المره رايحين نجيو بطريقه كيما نقول لكم محتشمه ومنظمه. ليسونسيال جو سي با بيان بلاسي بور دوني ليكزومبل، بصح سي موا كي في لابيل، والناس جات ومرحبا بها، والناس كاع دارت لابيل وكاع تعاوننا يد في اليد. وان شاء الله نحبوا ان بوت كيما يقول لك بيان ديفيني. فهمتوا؟ دونك هذه هي العقليه، نجو بنظام باش نعطوا الوقت للقنصل يسمعنا. يهدر واحد كيما حنا في ليون رايحين ننظموها. دخله تاع الباب دو كوتي، نديرو لي دو باغيير ان شاء الله، نخلو لو كوتي تاع لونطري تاع لابورت وين يحبط القنصل. نجيبو ميكرو نعطو القنصل تاعنا، باسكو حنا ديجا غلقنا القنصليه وقف حبط القنصل وهدر معنا. كانت شويه السبت اللي فات كانت شويه ماشي منظمه، معليش يحسن العون. كاين ناس جات لا بريمير فوا وجايه الله غالب ما عندهاش. هذاك هو حدها فيها الديسي، فيها كرهت الناس، كرهت 14 شهر خلاص قلبهم اتطرطق كما يقول لك، قلبهم الدود وخلاص. نجو نمدوا الميكرو، اول واحد اللي يهدر هو القنصل العام. نظموا رواحنا، قال عيط القنصل يحبط نعطوا له الميكرو يقول لنا واش كاين، نسمعوا له، ومن بعد نجوز الميكرو. كل واحد اللي يحب يهدر نجوز له الميكرو. فهمتوا؟ هكذا ان شاء الله. هكذا دون تو لي كونسولا. وانتم لي كونسولا اون دور دو الكونسول دو ليون احبطوا، ما كاين لا تلعبوها فايقين. احبطوا اهضروا مع لي سيتويان غراس لي سيتويان اللي راكم هنا. كون ما كاش المواطن الجزائري انسكري في الكونسولا، انت ماك هنا. فهمت؟ انت ما راك هنا القنصل. فهمتوا؟ نهضرها لك كما يقول لك ديريكت. Voilà, je pense que j'ai fait le tour. Appel aux ressortissants algériens, je vais dire vite fait 2 mots. Appel aux ressortissants algériens, toute la communauté algérienne établie dans le monde, en général et en France en particulier, de venir pour un rassemblement pacifique concernant nos droits. La première des choses, c'est l'ouverture des agences, plus d'agences. On réclame plus d'avions, et surtout Lyon, il n'y a pas d'avion, donc surtout la communauté Rhône-Alpes. Quand je dis Lyon, il y a Besançon, il y a Saint-Étienne, il y a Grenoble, donc il y a. Donc je vous prie de bien vouloir venir et faire acte de présence
il n'y a aucun souci, même si vous ne pouvez pas parler, ou là il y a d'autres gens qui veulent parler. Tout le monde, le fait que vous êtes là, c'est déjà un point positif. Comme ça, au moins les autorités, ceux qui gouvernent ce pays, qui est l'Algérie, notre patrie, notre terre, puissent comprendre qu'il y a des gens qui sont en train de souffrir. Donc, ceux qui m'ont posé les questions, et ceux de la communauté, ceux qui sont nés ici, ils ont leurs parents, leurs grands-parents qui sont coincés chez eux, qui en ont marre. Il y a des gens, il y en a mon grand-père qui m'a dit qu'il pète les plombs. Donc viens, tu viens ici, tu fais la présence, tu poses la question. هكذا نهار السبت ان شاء الله لا كنا ملحيين ولا مثلا الله يرحمنا. تحية احترام وتقدير لكل جيش الى كل الشعب الجزائري من 0158 الى الجالية الجزائرية في العالم، الى الجيش الوطني الشعبي باسلكه ثلاث، الترك الوطني والجنود حماة الوطن. يخطونا هذو ناكلوا بعضنا، راكم تشوفوا واش راه صاير. الوغ لي كونسولا سو كي سون كونسيرني نقول لكم برك المطارات اللي رايحين ندومونديو. Si vous voulez demander les aéroports concernés, l'aérodrome. Bon, on réclame les avions Lyon, Saint-Exupéry. Plus d'avions à Marseille, un avion à Bordeaux, Toulouse, qui est un chab jazairi, bzaf Allah يبارك الجالية الجزائرية, Nantes, Nice, Côte d'Azur, bon, Charles de Gaulle, Orly, وناس ليل. الناس اللي لازم تخرجوا نهار السبت، ماشي ديروا لنا شلبه انتم قاعدين تتبعوا لي في لعب الدم. هي صح، هذه هي اللي حبيت نقولها لكم. ما تنساوش المطارات، الطيارات. دونك دو شوز برينسيبال، بوكو بلوس دافيون، زيدوا لنا في الرحلات، باسكو هذه تاع خطره في السمانه ما تكفيكش. وكاين نقطه مهمه لازم الناس تعرفها، حبيت نهضر لكم. ما لازمش، راني شفت ديرنييرمون في القنوات العار والاستحمار وعلى راسها قناه النهار، سورتو هذيك المراه اللي مات باباها تخبط في روحها وقالوا لها بلي سوا ديزون فرحانه باش تجي للجزائر. بيان سور فرحانه بصح جات باسكو كي كانت في الطياره قالوا لها باباك مات كي حبطت من الطياره وما خلاوهاش تروح تدفن. سانسير كونديرونس، عظم الله اجركم، سلامة لسانكم، وانتم تكذبوا على الناس تقولوا لهم بلي فرحانه جايه البلاد. الله ينعلكم للقنوات العار والاستحمار وعلى راسهم قناه النهار، واللي راهم يقولوا لي ستاتيستيك بلي راه الكوفيد راه طلع بزاف. راكم درتوا بوبليكاسيون لو 30، درتوا بوبليكاسيون لو 30 ماي ولو 31 ماي. سما قبل ما تدخل الجاليه الجزائريه، سما ما كان لازم تحشوها لنا تقولوا لنا باللي حقا راه طلع الكوفيد. نتوما راكم طالقينها طاق على منطاق. الشعب تاعنا ما كاينش اللي راه يحترم في لا ديستونس، ما كاينش اللي راه يدير الكمامات، ما كاينش لو جيل. يبيعوا البيتزا قالوا لي جماعه في الارض. المهم نتوما على بالكم، حنا على بالنا، رانا كاع منطينا وحده، فهمتوا؟ سما الكوفيد كي طلع في الجزائر، ما كاين لا تلفونا حنا، باسكو حنا رانا نجو راكم ديروهم في لي زوتيل. ما كاين من بعد تقولوا لنا لو كوفيد، لو طو تاع الكوفيد وطلع والناس راهي تموت وسببكم الجاليه. غير ما تعاودوا لناش هذه، باسكو تلعبوا لنا اللعبه كيما هذه، تهفوا الناس، تحلوا لهم لو 1 جوان ومن بعد تلحق لو 30 تقول لهم حقا الجاليه وما الجاليه، راهي تولي حاجه واحده اخرى، تولي عقليه واحده اخرى. هذا المره انا ما حبيتش نعيط للجماعه تاع لي كارتي ومنا راهم يجوا يهضروا معكم بطريقه سلميه. الو خير ما تهفناش يا حكومه ميكي وراسهم جراد ولا العصابه، فهمتوا؟ ما تهفوناش. دونك صلوا على النبي، رانا نمشو بطريقه بيان، رانا صبرنا والصبر عنده حدود. فوالا، هيا بارك الله فيكم.